السلام عليكم البنات، وكيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع هاد الخلعة اللي دازت علينا كاملين؟ الله يجعل ربي يجعلها من مغفرة الذنوب. صراحة تخلعنا كاملين، كلشي حس بهاد الهزه، كلشي خرج مخلوع، كلشي خرج خايف من دارهم. والله يجعل ربي يرحم هادو اللي ماتوا، الله يجعل ربي يرحمهم ويجعلهم من الشهداء ويشافي هاد المصابين، الله يجعل ربي يشافيهم. صراحة تخلعنا بزاف، تخلعنا، ما بقيتش قدرت نحط معكم البنات فيديوهات لانني صراحة انا صبحت الصباح مريضه، وبالخصوص ملي شفت هاد الشيء وشفت هاد الناس، صافي راه يعني ما بقاش عندي الخاطر. وهاد الفيديوهات البنات انا اللي حطيته معكم قبل، اللي يلا حطيته معكم ديال البغرير والشيار، وهذا النيت اللي كتشوفوا فيه دابا راه مسجلاهم قبل، هذا راه غير ما كنتش مونطياه، كنت مسجلاه موجداه، كنت باغا نحط معكم. راكم عارفين بالمناسبة ديال العيد المولد النبوي، الله يدخلوا عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وعلى الامة الاسلامية اجمعين يا ربي براحة البال، والله يجعل ربي يحد الباس علينا يا ربي. كنت باغا نحطو معكم وندير معكم فيديوهات اخرين، ولكن راكم عرفتوا اشنو وقع، داكشي تاع الله سبحانه وتعالى، فالله يجعل ربي يلطف بينا يا ربي. كما كتشوفوا البنات ان شاء الله غنوجد معكم هنايا الملوي بواحد الطريقة سهلة وبسيطة. العجينة نتوما كتشوفوا يعني كنعجن غير هكا، غير بيدي، غير كنخلط. درت هنايا راكم عارفين هنا واحد يعني زلافه ديال الفينو وجوج ديال الدقيق الابيض، ولا ديروا النص النص يعني على حسب الاختيار البنات. المهم بغيتو يجي الفينو كتير ديروا جوج، انا هنايا درت جوج ديال الفورص وحده فينو. كما شفتوا شوية الخميره، غير شوية، وشوية ديال الملحة، وواحد المعلقة ديال العسل صافي، والماء عادي البنات. هنا كنخلطها نتوما غير تخلط يعني عادي، ما كنحتاج انني نبقى ندلك فيها، غير كنجمعها ونديرها في واحد البلاستيكه وكدلكها. يعني هاد الطريقة ديال الملوي البنات غادا نديرو معكم بواحد الطريقة يعني مختلفة، كيجي ساهل، اللي ما كتعرف ما يجيهاش الملوي زوين ديروا بهاد الطريقة، راه تيصدق معاك 100%. وحتى الا بغيتي ديروا به حتى رغيفات هكا مربعين كما شفتوا في الاول في الفيديو، يمكن لك ديري به هكا المسمن ديالنا المربع، يعني المسمن المربع اللي كنديرو. كيجي بطريقة غنوجدها معكم ان شاء الله بطريقة بسيطة البنات. هاد الملوي كيجي بسيط وساهل. هنا خديت شوية ديال الفينو حدايا وغادا ندلكها هكا العجينة، يعني غنديها ونجيبها واحد شوية فوق ال potager. نتوما بغيتو عندكم الوقت وبغيتو تدلكوها دلكوها، نتوما كتشوفوا انا راه درت ليها الماء ديالها يعني من الاول، ما كتكونش قاصحة وما كتكونش عاود خفيفة بلا قياس باش ما تمحناش في التوراق. صافي هنا كندلكوها شوية. الا عندكم العجانه وبغيتو ديروها في العجانه ديروها، ما بغيتوش تدلكوها البنات راكم غادي تخلطوها وديروها غير في البلاستيكه. انا غير واحد شوية غنديها ونجيبها هكايا ومن بعد عاد غنديرها في البلاستيكه. هنا راه خففتها واحد شوية، يعني كنزيد ليها شوية ديال الفينو من قدام الزلافه اللي قدامي. فكما قلت لكم البنات كنت باغا نحط معكم فيديوهات هكا ديال الحليوات هكا ديال اللي ندوزو بهم اتاي، حليوات ديال بمناسبة هاد العيد، ولكن مع هاد الفاجعة راه يعني كاع داكشي اللي كنا مقرينو ما درناش، لان داكشي الخير فيما اختاره الله، داكشي تاع الله سبحانه وتعالى، الله يلطف بينا يا ربي. صراحة البنات والله لا، الله اللي كيعلم بكل واحد، صراحة الله اللي كيعلم بكل واحد. فهاد الفاجعة انا المتني بزاف بزاف، اثرت فيا، لانني بقيت كنشوف الاحداث كاملة يعني يوميا كنشوف داكشي، ما كنتفرج في حتى شي حاجة اخرى من غير همايا. فحسيت براسي شوية يعني تألمت بزاف، وبالخصوص لاننا حسينا بهاد ماشي غير شفنا، راه حنا حسينا بها، يعني راه كنا غنكونوا في هذاك الموقف، ولكن ربي سبحانه وتعالى حفظنا. وصراحة ما فقنا من هذه الفاجعة، احنا باقي ما فقناش منها، وكنسمعوا ثاني الاخوان الليبيين حتى هما مساكن وقع ليهم نفس المشكل. صراحة الله يجعل ربي يلطف بينا يا ربي، الله يرحم اللي ماتوا منهم، والله يجعل ربي يشافي اللي باقين المصابين منهم، والله يجعل ربي يلطف بنا يا ربي بجميع الامة الاسلامية في المكان. هنا كما تشوفوا الخليط اللي خلطت معكم، هنا درت شوية ديال الفينو، درت واحد معلقه صغيرة ديال النشا، ومعلقة حتى لجوج ديال الدقيق الابيض اللي هو الفورص. وهانتوما انا هنا درتها في البلاستيكه، هانتوما العجينة كيفاش ولات. العجينة كتولي يعني مدلوكه وكتجي هكا غزاله مطالقه راسها. صافي هنا كنديروها هكايا هكا شوية زيت في ايدينا وتنكوروها كويرات على حسب الرغيفات اللي بغينا، كبار ولا صغارين، يعني حنا لينا الاختيار. الا بغيتوهم صغار غتصغروا، بغيتوهم كبار على هادو غتديروهم كبار. هنا البنات انا العجينة هنا زربت عليها في البلاصة، يعني ما خليتهاش حتى ارتاحت، غير كملتها في هكا في التقطاع صافي، وغطيتها بلاستيكه قدامي. كندهن ال potager هكا بالزيت وكنطلق. انا كما قلت لكم ما خليتهاش ارتاحت، يعني دغيا بديت عليها. بغيتو تخليوها ترتاح واحد شوية راه كتسهل معكم في الطليق، دغيا كتطلقوها. وإلا بغيتو تخدموها هي اصلا العجينة ما قدرتهاش قاصحة بزاف، يعني دغيا كتبدا تطلق، ما كتجي تطلقي توجدي واحد الجوجات هكا حتى كتلقاي العجينة طلقات معاك. صافي كنطلقوها هكا مزيان. وهنا راه كما قلت لكم هاد الملوي راه بلا زبدة البنات، غير بالزيت صافي. هنا غادي نرش غير بشوية ديال الزيت من بعد ما كنطلقها مزيان، نطلقوها رقيقه واخا تقطع معنا راه ماشي مشكل، ما غادي نجمعوها ماشي مشكل. صافي من بعد ما كنطلقها مزيان كندهنها بشوية ديال الزيت، كنرش عليها واحد شوية ديال الزيت صافي، وكنرش عليها داك الخليط اللي وجدت معاكم ديال الدقيق الابيض والنشا معلقه صغيرة والفينو. هذا ما كان تيجيو مورقين كما شفتوا، بلا زبدة بلا حتى شي حاجة، غير بالزيت تيجي مورق وتيجي هذا الملوي غزال. انا هنا غندير لكم تقريبا شحال من طريقه هنايا باش توجدوهم، يعني كملوا الفيديو غتشوفوا الطريقة اللي غندير معاكم كيفاش ديروا المليويات بواحد الطريقة سهلة البنات، وكيجيو مورقين معاك ولو ديريهم اول مرة. هنا من بعد ما كنورق العجينة هانتوما تندير ديك الرغيفه اللي درتها مربعه، وكنهز العجينة وكنرميها فوق منها صافي، يعني كنهز وكنثني عليها بهاد الطريقة. هنا البنات انا غندير 3، الا بغيتو ديروا غير جوج غنوريكم الطريقة حتى هي. الا بغيتو غير ديروا غير جوج صافي، غير وحده قلب وحده، وإلا بغيتو تكبروا اكثر راكم كتبقاو غاديين وكتجمعوا، يعني يمكن لكم تمشي حتى 4 هكا 4 الحبات هكا مكورين، يعني 4 الرغيفات تلقاوهم وديروا وحده فوق قلب وحده، كيجيو هكا على 4، كديري وحده كبيرة وتتجي مورقه اكثر. بغيتو ديروا غير جوج انا غنوريكم. وهنا هذه غندير فيها 3 البنات. المهم العجينة تنورقوها ضروري نورقوها مزيان، واخا تقطع معنا ماشي مشكل. هذه الطريقة الثانية اللي غندير معاكم، يعني يمكن لكم تكتفيو غير بديك الطريقة الاولى اللي درت معاكم، كان نديروا وحده في قلب وحده. ودابا هذه الطريقة الثانية، يعني قطعتها كنقطعها بالموس. هذه الطريقة راه حاطاها معاكم مده قديمة هذه يعني في القناة، ولكن قلت نعاودها معاكم. كندير هكا كنقطعها وكتعطيني هكا على هذا الشكل مقاد وزوين. المهم انا درت فيها 3 بنات، وهادو غادي ندير غير فيهم غير جوج، انا غير بغيت نوريكم الشكل. ها نتوما هاد الطريقة الثانية، يعني غير كنجمع ما كنقطع لا بموس لا حتى شي حاجة صافي، وتنقاد ليها الشنيف اللي لتحت وكتولي على شكل دائري غزال. دابا هنا البنات من بعد ما كملت مابغيتش نطول عليكم لان الفيديو صراحة حاجة طويل بزاف، رانا غير سرعته. فهنايا انايا بديت كنطيب صافي. هنا الملويات هما هادو، كنقرص انا كنقرصهم رقاقي لانهم فيهم الخميره غاديين يطلعوا، ولا بغيتو تخليهم غلاض على حسب الذوق. هنا البنات من الرغيفات من بعد ما هادو اللي طيبت انا شاركتهم معكم، درت الملويات ودرت على شكل هكا مربع، درت غير جويجات الصراحة، وحيده طيبتها وحيده هذه اللي كنقرص معاكم. كيجي هكا مهوي من الداخل وكيجي غزال البنات مورق، تيجي زوين. وكما شفتوا راه الزيت ما فيش كثيرة، يعني حتى ديك الرشه كتكون خفيفة الا رشيت. غير المهم اننا نقلبوا ملي نرميو هكا نرميو المسمنه ديالنا نرجعوا نقلبوها. نتوما كتشوفوا يعني غير كتشمع وكنبداو نقلبوا فيها باش كنساعدوها بداك القليب باش تنفخ من الداخل. ها نتوما كتشوفوا يعني راه الصورة باينة ليكم. هانتوما سواء الرغيفات المربعين سواء بغيتو ديروهم ملويين، يعني نتوما كيبقى لكم الاختيار اللي عجبكم يمكن لكم ديروه. هانتوما تيجيو بحال هكا منفوخين، وانا تنعجبوني هكا نحمرهم طيب، يعني كيبقى على حسب الذوق. انا تيعجبوني هكا محمرين، ما تنبغيهمش غير مشمعين، فانتوما كتبقى على حسب الاختيار ديالكم. هانتوما كيفاش كيجيو البنات مهوين من الداخل، ضروري تنفخوا من الداخل، الا ما تنفخوش راهم ما يجيوش زوينين. وهنا البنات من بعد ما وجدتهم، وجدت دوك الملويات مسمنات يجيو هكا غزالين البنات شهوة منهم. وجدت معاهم واحد كويس اتاي هانتوما. وهانتوما الرغيفات انا راه تيعجبوني كما قلت لكم مقرمشين، واخا يبرد ويدير كنرجع نسخنو تيجيو هكا مقرمشين من برا ومن الداخل. هانتوما كتشوفوا راهم رطبين، ديك السر ديك الرطوبيه من الداخل البنات في ديك الخميره، في ديك الطريقة الخميره اللي كنديرو هي اللي كتخلي الرغيفه كتجي هكايا رطبه من الداخل. كنتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقى معكم.